السلام عليكم، كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير. كنشكركم كاملين على الدعم ديالكم. واليوم ان شاء الله غادي نقدم لكم وصفه ضد الزكام وسعال اللي هو الرواح والكحه. في هذه الوصفه ما غاديش نحتاجوا ليها بزاف ديال المكونات. عندنا هنايا فليو، كناخذوا فليو يكون مزيان وكنقيوه من دوك، كنزولوا له دوك العويدات ولا فيه شي حجر، وكلشي كيعرف المنافع ديال الفليو. وعندنا هنايا عندنا العسل، غادي تشوفوا الطريقه كيفاش، يعني طريقه سهله وبسيطه. هنا كنشعلوا النار، كنحطوا المقله كتسخن. من بعد ما كتسخن كنطفيو البوطه، كنطفيو على النار وكنحيدوها وكنوضعوا فيها فليو، فهي كتكون سخونه مزيان. كنوضعوه صافي كنحركوه شويه بتحيد منه غير ديك البروده باش نطحنوه، باش ما يتحرقش لينا. ما كنديروهش فوق النار، كنحيدو كنديروه غير في المقله اللي سخونه. هنا من بعد ما سخن كيف ما كتشوفوا معايا فهو كيرجع كيتحتحت دغيا، يعني دغيا غادي تطحن. كنجيبوا طحانه الكهربائيه، كناخذوا الاله ديالنا كنوضعوه فيها، كنوضعوا نصف الكميه اولا اكثر شحال ما هزات لينا الاله. كنطحنوه ديك الكميه. كيف ما كتشوفوا معايا فهو يا مع سخن دغيا تطحن. دابا غادي نضيفوا الكميه المتبقيه وغادي نطحنوا كل شيء. فالنتيجه ديال هاد الوصفه فهي كتبان من اليوم الاول، كتبان النتيجه ديالها، فهي نفعاني هاد الوصفه مع وليداتي. هنا كناخذوا اناء وكناخذوا الصفاي باش نغربلو الفليو ديالنا باش ما يبقاش فيه العويدات هكا اذا كانوا بقاو لينا، باش كيرجع رطب. كيف ما كتشوفوا معايا هادشي اللي بقى. اذا هنايا كناخذوا العسل كنضيفوه للفليو. انا استعملت هنا عسل السدر، ممكن تستعملوا اي نوع ولكن بشرط يكون عسل النحل. فهاد الوصفه صالحه للكبار وللصغار، واللي استعملها كيولي الحمد لله لاباس. وضعت اكثر من نصف الكأس، وهنا كنخلطه. من بعد ما خلطناه كيف ما كتشوفوا هذا هو القوام ديالو. هنا هذا هو اللي بقى لنا من الكأس، يعني استعملنا اكثر من نصف. هنا كناخذوا قنينه زجاج ما يكون فيها لا ما لا والو، تكون نظيفه، كنوضعوه فيها. وهاد الوصفه ما كتخسر، ما كيوقع ليها والو، كتبقى مده طويله، يعني ممكن ديري كميه كبيره. دابا وصلنا لنهايه الفيديو، كنتمنى ينال الاعجاب ديالكم، والى فيديو قادم ان شاء الله.